شوفوا لي هذا الجمال بنات، هاي قياس عادي، السواد مالته فاحم. باعوا لي الردن، شوفوا لي هذا كله كريستال بنات، كله نازل من هنا ومن هنا كريستال. باعوا لي هاي شلون جمال بنات، شوفوا لي هاي السواد يموت. باعوا لي موديلها بنات، تجي من هنا كليتها جوا القبط هماتين هيج خرز. باعوا لي بنات، الردن مالتها تجي كسرات. بنات شوفوا لي هاي قياس خاص، مطعمة بشي بسيط بالاخضر، هو شوية بعد اطوخ. شوفوا لي الردن، هاي الصر هيك على الزند كليتها، يعني على زندك تجي فتحات. هذا سوادها بنات، قياس خاص، هاي تقريبا 3 اشوار وكيف يعني هيك تطلع. شوفوا لي هذا كلش احب هذا الموديل، حيل نازك وبسيط، بفيكه بالظهر. هسه اراوي لكم اياها، يجي لاستيك من هنا، خلي اراويكم اللي بالظهر. سوادها بنات فاحم، كلش حلوة. هسه اراويكم الظهر مالتها، يجي الظهر مالتها هيجي تجي شده هنا، عليها قد حلوة. شوفوا لي هاي تجنن بنات، كلش حلوة. باعوا لي قصة الردن مالتها، شوفوا لي هاي شلون كلوشة مدورة ناسكة وحلوة بسيطة بنات. السواد مالتها فاحم، يجنن يجنن هيك السواد مالتها، بس من نقرب عليه لا السواد يطلع على بياض عبالك. شوفوا لي جمالها، هاي تجي من يم البطن كلوش، بس مو double كلوش، من يم الصدر تقريبا 3 اشوار واصبع. من هنا يجي لاستيك. باعوا لي هذا الكيبورد، باعوا لي الكبسات شقد حلوة. شوفوا لي الردن بنات، وبالنهاية هماتين كيبورد. شوفوا لي هاي كلش حلوة، لونها افتح شوية. باعوا لي الصدر مالتها تجي هيجي فيها كبي. شوفوا لي فيكة الردن تجي هيجي مثل المثلثة وبيها هماتين فيكة، كلش حلوة، قياس عادي 3 اشبار. باعوا لي جمال هاي تجي بالنهاية كيبورد وبالردن كيبورد. هذه من يم الصدر اقل 3 اشبار. باعوا لي هاي بالظهر هماتين نفس الشي. هذا كلش ناعم بنات، ويجي لاستيك من هنا. شوفوا لي ايش قد حلوة وناسكة والالوان تجنن بنات. باعوا لي هذه بنات تخبل، باعوا لي هاي شلون ناسكة، تجي هيجي بس ربع، يجي لاستيك من هنا. باعوا لي هاي قد حلوة ولونها بعد احلى. شوفوا لي جمال هذه هي لونها شوية افتح، هنا طالع يعني كلش طوخ على مشمشي، هو على البيجيات الطوخ، الدرجة الطوخ. باعوا لي بنات هذا كله كريستال، وتجي شاكة. باعوا لي اياها بنات كليتها كريستال، الشاكة تجي هماتين، تشوفوا لي هماتين كلها كريستال. تشوفون الجمال، هاي قياس عادي 3 اشوار. شوفوا لي جمال هاي بنات، هذه قياس عادي double كلوش، تجي بالنهاية هماتين هيجي مثل الكشكش. سأراويكم الظهر مالتها ايش قد حلو. هذا بنات كيبورد ناعم كلش، يجي منها لاستيك. خلي اراويكم الظهر مالتها ايش قد حلو. شوفوا لي بنات الظهر مالتها تجي هيجي شدات، فتحة كبيرة يعني بالظهر. بنات شوفوا لي هاي قياس خاص، مطعمة بشي بسيط بالاخضر، هو شوية بعد اطوخ. شوفوا لي الردن، هاي الصر هيك على الزند كليتها، يعني على زندك تجي فتحات. هذا سوادها بنات، قياس خاص، هاي تقريبا 3 اشوار وكيف يعني هيك تطلع. هاي ما يحتاج واحد يحكي، بس اللون كافي. شنو هالجمال هذا بنات، هاي قياس عادي. باعوا لي الردن مالتها مغربي، يجي لاستيك منه، وبالظهر هماتين لاستيك. شنو هالجمال هاي تجنن.